بطل بطل. تعال انفخ، فايدة ما بيك، انفخ. بالك بالك، ارفع. حتى انا اجيب لكم ابوي. ابوك مشتاقين عليه والله، وين صار؟ هسه هاي قاعد تطبخها لي؟ ايه. جهزها لي. اريدك تنجلط. اريد انجلط. تعال صور حمود، تعال. هذا بس الي خبيط من الالي. حط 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 ورا تدري، حط تحت. هذا حط. ايه حلو حلو حلو. اويلي. هذا هبيط انس. اويلي ولا هبيط، هو هذا تمام. اريد اجل. وين يستريح؟ ليه جاي ليه جاي؟ تاي انجلط مثل معلش بس انجلط. هذا شنو ذا انس؟ كبسة شامية. لا لا مو كبسة شامية. بخارية ما ادري. هذا خبيصية. هذا علي نايم. عندي ما يجاوب الوليد. تشوف مقصودي. علاوي شو حط له دهن؟ حط له دهن للتمن علاوي. طبعا هذا عندنا التمن بليلية على الفحم اليوم، وعندنا الكبسة الشامية. انا خلوه هنا. دقيقة دقيقة دقيقة. ما هي المرق. ايه عرفت الخطة. حط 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 حط. لا تحط لنا القرفة والهيل، لا تحطه في غالي. مبلى مبلى. والله الهيل يضوجني. نملح. هاي هاي كبسة يا غالي، هاي كبسة. على الفخارية الفخارية الزور الشام. ما نحتاج ما نحتاج. وانا اسوي شاي. هو يسوي نفسه. ينشف. اذن. يقول لك عجل بالفطور. عجل، هذا امتي بخير، عجل بالفطور. اي لازم نفطر. شنو الحديث؟ اريد افطر الحديث. لا انت من تسمع هو. تعال تعال حمودي. هذا الكبسة الشامية. ايوه عافية عافية عافية. تعال عجل، تعال انس تعال. والله جعت. والله جعت يا ويلي.